السلام عليكم. كنقدم لكم الحرشه ديالي. عندي نص كيلو ديال السميده، عملت معاهم مغرفه الخميره ديال العجين، عملت معاهم نص كاس الزيت، عملت ملحة، كاس زيتو ديال السكر، شي الذوق، خمارة الحلوى. انا دابا نحركها. ها الماء كنعملو بارد، من احسن الخميره ديال العجين نعملوها اكثر من الخميره ديال الحلوى باش كتجي مزيونه. ما تعملوش الخميره ديال الحلوى بزاف باش ما كتجيش بحال اللي حرشه. ولا جينا هي في يدكم الماء وما هزت. دابا عملت لها سلوفان، خليتها واحد 10 دقائق بما تلخات. دابا ها العجينة ديالي كيفاش رجعت لي، شفتوها كتجي ماسكه وكتجي مزيانه. دابا العجينة ديالي عندوز المقله عندي راه سخونة. دابا المقله ديالنا كنرشوا لها السميده. دابا حنا حطينا القالب ديالنا المول. ها هما هذه الطريقة ديالها كيفاش كتجي. كنعمل لها شوية واحد رشه السميده فوق منهم باش كيجيو مزيونين. هذه الطريقة ديالها، واللي عجبته الطريقة ديالي يعمل لايك واشتراك ومشاركة معايا. شكرا.